السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة مستا كيتشن. وصفة اليوم راح تكون عبارة عن مملحات اللي هي لي فولوفون بالعجينة المورقة. يجو شابين بزاف الله يبارك، ويجو مورقين كما راكم تشوفوا الطبقات تاعهم كامل يبانوا. بلا ما نطول عليكم ندخلوا المقادير وطريقة التحضير. هنا في مقلاة درت شوية زيت، هنا كان عندي شامبينيون ديره يتقلى مع شويه فلفل وشويه ملح. نتوما هنا بالنسبه للحشو انا استعملت هذا الحشو. نتوما ماشي مشروط تتقيدوا بالمكونات التوعي، تقدروا تستعملوا اي حشو كان متوفر عندكم، دجاج ولا لحم طون اي حاجه تبغوها. كما قلت لكم هنا زدت الفلفل شويه ملح، خلطهم هكا مليح نقليهم قد ما يذبل ونوخرهم على النار. نروح نحضروا كريمه الجبن. نسحق هنا نص لتر تاع حليب، ومغرفه كبيره تاع مايزينا، مغرفه كبيره تاع فرينه كيما كنتو شتو. المغرفه كانت شويه معمره باش تعقد لنا، ودرت عليهم شويه ملح. من بعد زيد لها شويه فلفل كحل ولا فلفل ابيض، نخلطوهم مليح هكا حتى الكريمه تاعنا تعقد كيما راكم تشوفوا، والقوام تاعها يكون هكا شويه كثيف. مين تكون حاميه تكون القوام تاعها خفيف. من بعد كي تبدا تبرد يتقل لكم. هنا زدت عليهم زوج مغارف كبار تاع الفرماج تاع هذاك اللي راه ينباع موندور، ولا اي جبن كان متوفر عندكم يكون جبن طاري. خلطهم هكا في رحبه حتى يذوب لكم هذاك الفرماج. وهذه لاباط فايتي كنت ديجا خدمتها معاكم في الفيديو سابق، راح نخليكم الوصفه تاعها في صندوق الوصف اللي مازال ما شافوش الوصفه. وصفه جد سهله وسريعه وناجحه 100%. نحلو هنا العجينه تاعنا كما شفتوا. من بعد هنا بدا بكم السمك تاع العجينه مازمش يكون رقيق بزاف وما يكونش تانيك خشين بزاف، يكون يعني متوسط باش الطبقات تاعكم يبانوا والعجينه تاعكم تتورق وتنتفخ. كون ديروها رقيقه بزاف ما راهيش رايحه تتورق لكم. نقطعوها هكا دوائر كما شفتوا. انتوما ماشي مشروط تقطعوا دوائر، تقدروا اي شكل مربع ولا اي حاجه تبغوها تقطعوا بها. هنايا زدت حليتهم في الوسط، وبعد نروح نطليهم بالبيض في الجوانب فقط. ما تروحوش تطلوهم يعني البيض تاعكم يسيح لكم من تحت، ولا ما تخلوش البيض تاعكم يسيح، لانه كون تخلوه يسيح ما راحش الطبقات تاعكم يطلعوا، العجينه تاعكم ما راح تنتفخ. بعد نروحوا نلصقوا حبه مع حبه كيما شفتوا، ونروح تانيك غير شويه من فوق قد ما تتحمر لي برك. نطليها هكا بالبيض. ومن الاحسن اللي كان عندكم بانسو يكون صغير من الاحسن تستعملوه، لانه هذا شويه كبير ويغبني شويه في الخدمه. ما كانش عندي انا واحد صغير معليش، بصح اذا كان عندكم واحد هكا اخدموا غير بالعقل باش كيما قلت لكم البيض تاعكم ما يسيح لكمش على الاطراف، سينو العجينه تاعكم ما راحش تتورق لكم وتنفخ. من بعد هنايا رحت دخلتها للكوشه. وهنايا لا كريم تاعنا كريمه الجبن كما شفتوا بعد ما بردت تقالت. انا حضرتها هي الاول على بها تقالت لي. هنايا تقدروا تزيدوا لها شويه برك تاع لا كريم فريش ليكيد اختياريه، لما كاش عندكم ما تبغوش ديروها معليش ما كاش مشكل. انا غير باش تجيني شويه طريه وتخفيف لي هذا مكان. زدت عليه هنا زيتون اخضر مقطع، والدجاج كان هنايا كان باقي لي شويه طايب. نتوما تبغوا كيما قلت لكم الطون دجاج فيونداشي اي حاجه كانت عندكم متوفره. خلطهم مليح. زدت عليهم هذاك الشامبينيون اللي كنت ديجا شفتوني خدمته في الضربه الاولى. من بعد نروحوا نعمروا لي فولوفون تاعنا. هنا بعد ما طابوا شوفوا كيفاش يجوا مرقي الله يبارك. العجينه تاعنا تورقت وانتفخت. هنا نروحوا نهودوا هذيك العجينه اللي تكون هكا منتفخه في الوسط باش نطيقوا نعمروا الحشو تاعنا. كما شفتوا الوصفه كانت جد سهله وسريعه، يعني اي واحد فيكم قادر يديرها. وهنايا نروحوا نعمروها بالحشو كما تشوفوا. ماذا بكم نتوما كتعمروا الحشو تضغطوا عليها شويه للتحت باش الحشو تاعكم قاع يتعمر ويهود لكم قاع للتحت، وغير بشويه باش القاع تاعكم من تدركوا عليه ما يطيرش. خاطر طبقه من هذاك الطبقات تحاتها كنت تدركوا عليها بزاف يوخر لكم يعني ينقلع. هنا زينتها بشويه تاع الزيتون. نتوما تبغوا ديروها سامبل وشويه فرماج من الفوق معدنوس كيما تبغوا نتوما، تزين لكم اختياري. زدت عليهم هنا جبن مبشور. من بعد نروح ندخلهم للفور غير يتحمروا برك كيما تعرفونهم طايبين. كان اللي يبغي يديرها
الحشو أما الضربة الأولى، يعني من تكون العجينات خضراء ما يكونش طايبة، يعمروها بالحشو ومن بعد يدخلوها ديريكتومون للفور. انا نفضل نطيب العجينه تاعي ومن بعد راح نعمرها بالحشو احسن. كاين تاني كلي يعمرها بلا صوص طوماط، ليكم الاختيار. كما شفتوا هذا هو الشكل النهائي بعد ما كانت لي فولوفون تاعنا حمارونا من الفوق، ما خليتهمش يتحمروا بزاف. كانت هنا قريب المغرب على بها ما خليتهمش يتحمروا بزاف، ما قدنيش الوقت بصح معليش هكا وجاو شابين والطبقات تاعهم جاو باينين ومرقين. هنا قسمت وحده شوفوا كيفاش تجي من الداخل. دوماج ما طوكش نصور لكم، يعني نخلي لكم هذيك الصوت تاع القرمشه كيفاش يعني تجي مرقه وتحسوا بالقرمشه تاع العجينه. نوصيكم تخدموا بهذيك لاباط فيتي اللي كنت خدمتها معاكم، لانه فعلا ناجحه 100%، وجيت سهله للمبتدئين والمبتدئات. هذه هي وصفتنا تاع نهار اليوم. اذا كان عجبكم فيديو ما تنسوش تخلوا لي جيم وتشتركوا في القناه اللي ماشي مشترك في القناه. نتلاقاو في فيديو جديد، تهلاو في روحكم والسلام عليكم.